سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. فوت عطله صيفية شابه واليوم رجعت لكم بروتيناتي عادي، رجعت لداري عادي بطاقة ايجابية. جيت نبدا بال chambre تاعي نخملها الاولى، نوريها لكم كيفاش راهي دايرة. راهي معمره الحوايج، راهي مقلوبة. غادي نخمل الخزانة. خملت الجهة تاع بناتي، نوريكم بلي جهة تاع بناتي راهي مطبقه. باقي الجهة تاعي وهادو تاني طبقهم. لكل حاله كي راهي دايرة برا. التسميشه تسميشه تسميشه راهي مع الصباح. انا تجي عندي الزوج ديال الصباح، كي تولي جوية 11 يرجع للظل عندي. ونهود الكوزينة، غادي ندير لبناتي، نديرهم شوية تقنته وبركوكس، ندير لهم محشيه، وغادي نزيد ونسيب الجواريني نخرج وندير فطوري عادي. البنات ديروا والاخوات فرحوا وليداتكم وديروا شوية الفال في دياركم عادي، غير بحاجة سهلة مهله، حاجة اللي عندكم في الدار. انا درت غير صوالح اللي عندي في الدار، هذا ما كان، ما زدتش عليها. انا طالعه نبلع عند الباب تاع la terrasse. السميشه شوفوا السمش la terrasse كاهي دايرة. طافي سيقناها وماش تبان. شوفوا العجاج اللي جا عندنا، مازال ما سيقناش، سيقناها المرة اللي فاتت، بصح بالك عشية نسيقوها انا والبنات la terrasse كاع نقوها. بالله بالسمش الحوان. نعاود نرجع نهود. شوف خاصنا هادي مازال كاع ما صنعهاش هادي، شوف كي راهي دايرة، لازم كاع يعاود يصنعها. ونهودو كوزينه دروك. البنات درت فطوري، درت الروز بالدجاج وغادي نديرهم تقنته دروك ياكلوها مع الصباح. نديرو الفال ولادنا مع المولد، دروك ندير لهم المقنته، وفي الليل بالك ندير لهم البركوكس ولا غدوه مع الصباح، ونزيد ونخرج منها نصدق. كوزينه تاعي نقية، الحالة راهي مليحة. وهنا نوري لكم واش شريت من البورساي. بورساي حدا واحد البلاصة حداها سموها بوكانون. شوفوا كي شابين شريت هادو، كي شغل حاجة souvenir وصاي. شوية صوالحهم غاليين، شوفوا عجبوني انواع كاع، كاين كاع ال style، شريت غير هادو زوج كيما هاك بدلتو صاي، ناكلو فيهم في الدار تقاليد. وشريت les épices تاع مغنيه، les épices تاع مغنيه تعرفوهم كاع كي دايرين شابين. شوفوا style شباب، غير هادو طاحوا لي 200,000 على بالكم، 200 عندهم غالي بزاف هادو الصوالح التقليديين. شريتها باش نخليهم souvenir في الدار وصاي. وين ما نروح نشري حاجة souvenir باش نعقل على ديك البلاصة كيف فوتها. تاني عندي واحد الزربيه اللي نغسل فيها، كنا نقعدوا فيها في البحر ولا حاجة تاع غابه ولا المهم تاع تسلية، جبتها هنايا غادي نغسلها وندسها ونخليها، وما تجي خارجه نخرجها، نخليها spécial للخرجه. الدوش تاعي تاني راه نقي. المهم عندي الحالة راهي مليحة. البنات درت تقنته لولادي، درتها اليوم الصباح، ودرت quantité صغيرة ما يبغوهاش بزاف. شوف تعرفوا كاع كيفاش ديروا تقنته، انا نديرها بالسميد الرقيق، السميد الرقيق حيرته ودرت معاه الدهان والعسل وصاي. تخرج شابه وتشهي عادي. نوضوا الاخوات، نوضي ديري لوليداتك شوية للفال مقدطه، شوية بركوكس. شوفوا بنتي على الصباح علاش تاكل هادو، ما عندها مع الصباح ما تشربش قهوة، كون ما تاكلش هادو ما تشربش قهوة. شوف الدراري راهم دايرين الحالة باللعب المحيرقات مع المولد في الليل، هنايا مضويه في الليل بالمحيرقات. البنات الصاله تاعي راها نقية كي جيت من العطلة الصيفية، البحر فوتناه غاية، جينا نقينا كاع الدار، تعاوننا عليها.